أزول مرحبا يسوان يا سيما نوان تمني غاون أسي إن شاء الله. أما كحتويمكم صراون تجيجن إن شاء الله يا رب سنونك الجوجين أبكي جوجين جوجين كنا إن شاء الله. أحلى سلام لأحلى متتبعين، إن شاء الله يا ربي تكونوا ملاح. اليوم بديت la vidéo تاعي بالزهور، إن شاء الله لأيامكم كلها زهور، إن شاء الله أيامكم كلها مشرقة إن شاء الله. donc اليوم جبت لكم وصفة هايلة، وصفة ماشي كيما الوصفات اللي مدارين تشوفوها معايا. اليوم جبت لكم وصفة المطلوع خفيفة وفارغة من الداخل وبنينة بزاف بمكون سحري. donc تبعوا la vidéo وتشوفوا واش دارت كولا باش خرجت المطلوع، باش خرج لها المطلوع كيما هذا. donc تبعوا la vidéo حتى الاخير، ما تراتيو حتى لقطة ولا حتى لحظة باش هكذا تستفادوا ان شاء الله. اما كدنيغ donc la recette بوساكي تمثوت تمخلفة في تمثونين اسبوع d'habitude تمثوت بوساكي غير راس الحاجة غير داخل يسيف كان الخفة ويسيف كان البنة ويسيف كان مكاون دينيغ خفيفة ام القطن. donc تبعت la vidéo تويم اشو ساريغ تمثلتينو بوساكي يتمثلت بوساكي. نحوج ال bol بورن، نحوج deux bols فرينة نكيني على قيس ال bol ينو chaque bol يسوفو يديو تحولت تمثلت. donc كي حوج ثلاثة قراصين donc خمار trois bols، كون ما تحوج مسنات خمس deux bols، ما تحوج ميوث خمس يون ال bol. donc النفس داول النفس الفرينة مدايا كان voilà. اثن واش ساريغ مثفقد ما شاء الله يسوه مية résultat. donc تسترى ما ديالك تاكلي la maïzena. donc تخيضم كمان مي تخيضم تداوي مسافورنو وكنا تعقد يقدب شوية تغاي شوية la pâte دينا تويم امكا كمية la recette ينو. ذاكي حوايج غ ثغنجيه السكر، حوايج غ ثغنجيه كيغس التمثوت، حوايج غ الملح مليح كي تسرع chaque bol تسرع غ ثغنجيه القهوة ن الملح وسرنوغ bien sûr الزيت ري غاس ثلاثة ثغنجاين كي غاس زيت الزمور ومتسامى زيت الزمور معليش شرت الزيت نصونغو تفغد ممثلنا بنينات. في المقادير نسحقو bol تاع السميد. انا هنايا استخدمت السميد المتوسط، donc اذا كان عندكم سميد رقيق تخرجكم خير ما خير. donc انايا ما كانش متوفر عندي على بها استخدمت المتوسط. وزيد معاهم زوج deux bols تاع فرينة ومغرفة تاع السكر ومغرفة تاع خميرة الخبز، 3 مغارف تاع الزيت، و chaque bol كل bol donc يحكم مغرفة تاع قهوة تاع ملح. انا هذا هو القيس تاعو تجي normal ماشي مسوسة. donc نخلطو كلش ونزيدو لهم السر اللي يخرج لي المطلوع تاعي شباب وفارغ من الداخل. donc شفتوه كامل على بالي. donc نديرو la maïzena، la maïzena نحكمو مغرفة تاع مايزينا نحلوها في الماء، من بعد نحطوها في الفرن حتى تعقد هكذا. كي تعقد نزيدوها في المكونات اللي درناهم، ومن بعد نجمعو كامل بالماء. هذا المكون صدقوني على بالي ما داروش، donc انا درتو والله العظيم خرج لي المطلوع ما شاء الله بدون عجن بدون تعب، وخرج مطلوع ما شاء الله تاكلي وما تشبعيش. donc جربوها والله ما تندموا. امشيت النوم ميدي قراون يلات. donc كمان ثلاث شطح شطح حالة ما النجمة la pâte نون. donc مثل النجمة يا قالتي تقورات ويا قالتي قاق ذينا تحبس مامان داير تويم la texture امكي كي غاتسوسين وتتجمع ترس. donc تترزم à chaque fois، donc ترزم واحد دوسين ثلاثة يفردان ومن بعد دينا تتقرصم وتتخدم ما كنا تتسبون. هنايا دايما نقول هذه النقطة، دايما كي نطيب المطلوع معاكم دايما نقول لكم الماء ديروا غير بشوية، ما تتسرعوش وتفرغوا الماء على خطرة. donc كي تزيدوا الماء بشوية هكذا ما تغلب لكمش العجينة وتوصلوا على الى كيفاش نقولوا الى la texture الى راحت لك كلمة تاني الى النتيجة الهايلة. donc حتى توصلوا الى هذه النتيجة ما تكونش جارية وما تكونش يابسة. donc تخلوها ترتاح شوية ومن بعد تكسروا لها الخمير. ميستويا ثار الشطح ماشي ما ثوي ذاكي la première fois هاد الدمام تستقعد وكان كان استفكم la forme يشبحن la forme la boule إقاذن ذينا à chaque fois تروح مسترزم هكا مثيثا ما إذا ولا رقاق دقيقة خاطر شو رقيق وران صافي ذينا دقيقة كيوديني تقعد la pâte نون ما ياك كي la semoule moyenne ذا الزولانية يتيوار شوية إوا كني أدقاذ donc يقص تفكم شوية الوقت وتسترزم حال ما ثويهم تدقار يشوفوين دينا تحبسم ثاروزن دينا صافي la pâte نون داين ثبوض مكات تسبو. نك ذاكي رزيغ أساكاض تاكي تيكلت في سياسة donc تاكي تيكلت ثنقاروث كونوي أما تسوي مكاكي غادي يشوفوين دينا c'est bon دينا داين la pâte نون c'est bon تحبسم وستروزو مالا أكاض. أنا هنايا صلعت la vidéo ما وردش كامل المراحل donc هذه المرحلة الأخيرة هذه المرة الثالثة وين راني نكسر لها في التخمر. كي تشوفوا هذوك الباب بداو يخرجوا عرفوا بلي c'est bon la pâte تاعكم جاهزة باش تقرصوها وتطيبوها. اتنجا تايا ميثويا اتنقرص ما كهتوايم ذاكي قرصاتو على plateau ياكي خاطر ذاكي تسهي ايوا سبويا استار باش طاح بولا ومن بعد تقرص مال كليا après مي تسوايم تاع شويه واحد 2 minutes دينا تسقمو كاكي سولو نغسوفوس كيف كيف. كي تعاود تخمر donc تقرصوها في les plateaux كيما هادو تاع pâtisserie باش تسهل لكم كيفاش تتنحى منهم، وبعد تحلوها بالحلال وتخلوها تخمر للمرة الأخيرة ومن بعد تدوها للطاجين باش تطيب. هنايا بديت نطيب بها خرجت ما شاء الله. donc كي تحطوها directement ثقبوها في الوسط كيما راكم تشوفوا في هذه الصورة، ثقبوها بالوسط غطوها بالجفنة ولا بحاجة كاش حاجة باش يخرجوكم هذوك النبابل وتجي فارغة من الداخل. ما تخلوهاش هكذاك برك، لازم تغطوها. راحت اللقطة سمحوا لي. donc لازم تغطوا هذيك طاجين باش هذيك اسمو الكسرة تتنفخ. donc كي دني غيا قد تغمم ثمثو تنوني وكني غاد تشوف غمثت سلجفنا ناس الحاجات سامكة كي المهم اتغمم وندب ما شاء الله. اتن تمثوتنا غير وساكي غام كي تبوا تبوا اشكيت ثاذ يوك تبويني ناس تفضل الله الله. comme d'habitude وديك الزمعة وتديك الزمعة زدات وان مازال تفورو mais بصح ني غاتا تديك الزمعة وترجو غالا وكني غتويم les résultats اسود نلون وتزرم بليك تفقد اشكيت. voilà تفرجي رك داخل تفقد تخففنت تشوك ذي فيد مني غاون سوهمي les résultats نسيك يسوهمي. هاي ليك المطلوع تاعنا بعد ما طاب. donc راني نقطع فيه مازالو حامي بصح راني نقطع فيه باش تشوفوا النتيجة بعينيكم. خرج هايل، خرج فارغ من الداخل، خرج خفيف، راهي fort مازالو سخون بصح تعمدت باش تشوفوا النتيجة بعينكم. ان شاء الله النتيجة عجبتكم، ان شاء الله تسيوها وتردوا لي بالاخبار. donc نكمل نقطعو ونحطو في داخل اسمو الطبق وتشوفوه كيفاش وجد. ثاني هي راهي تسقرض مليح وتويم ام كتفاغ مني غاون تفاد اشكيت. donc اول تقاركو la كلاس جربت تيد وتندم ميمان. كما العادة ما نخليكمش حتى تشوفوا النتيجة بعينيكم، ونقطع وحدة وتشوفوها كيفاش جات من الداخل. donc شوفوها درك نحلها وتشوفوا كيفاش جات. جات ما شاء الله، جات فارغة وجات هايليك هايليك النتيجة ما شاء الله. donc جربوها والله العظيم غير تفرحوا بها وتعتمدوا على هذه الوصفة إن شاء الله. donc ببقى لي غير نقول لكم ما تنسونيش بال j'aime، ما تنسونيش بال commentaire، ربي يخليكم عاونوا كولا باش هكذا نجيب لكم كل يوم جديد. donc خليتكم في امان الله، خليتكم مع الفيديو. صح سحوركم وربي يخليكم ليا ان شاء الله. مثلتنا ثويا ما كيدفع سيدي اخويا. donc jamais كنت جامبيه ما ثويا ما كيدفع. donc سيتي تسوقنا بوالين زرا بليك تغيم تيتسبوي ما كاكيا. donc surtout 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 سورة نعرقا قزري غاوندفع الله الله. donc سيتي وتزيدي ثرا ثورا يقول لي دادا وندير يستثاس les j'aime، يستثاس les partages، يستثاس les commentaires. جاكم دي لهنا، جاكم دي ثلويث. هذا فيديو دي هدونا ان شاء الله. صحة سحوركم، bye bye.